ما ترتاح. ولك من هاج البحر وابعد علينا الجيش، غادرت السفينة وخنت بالملاح. عايش وياهم ليش؟ ويذوب الثلج بس ينشوي شوية، حتى جروحه من عندهم خذتهن شوق. الله. ابد ما حسستهم بيها منية. من سألوني صح قالوا الطوك جروح، لا قلت له شمات الطوني عيديه. مغمض مشيت وياه، مغمض مشيت وياه، ما ادري ايش لهاني. فتحت شفته بعيد وانا بمكاني. كنت ادري ما نبقى سوا، دمعة ويا ضحكة شفة. الجنازة من تمشي بدرب يندار وجه الزفة. مو حقي لو رد الوقت اكفر بذيك الصدفة. بس رايد اسالكم من يجاوب سؤالي، شلون تقنع لك رخيص بعين نفسه تقول له انت انسان غالي؟ الله، صعبة. يا حسافه انباعت العشرة بدراهم.